تحيانا هبلي كم يتنحكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرصنا يوم حاصرت زيناتات حزنا قريبنا لنا الوام قبل كده مساكم كتصنحي محبرسب دعرو أكادامين أحد كالاتن مرعوت بروخ لأكن تيون هايلون بحبار بمخان لعلى 4 مليون برن تمزابلت وقنا سوعل حجز عبركيتون اتحجز محبرسب دعرو أكادامين أحوات كالاتن كل 2 مليون ودوناني دعرو أكادامي بروخ لأكن مرعاتو تيون هايلون مرعوهم حسبوه كل 2 مليون بر زبركتو مخانو تاقليت الله أفتس نسرع استرخبو مكتل البريزيدنت جزيا محدار تقراي آيتا أماني إلا صفا أكادامي دعرو زقبرو تبقسو كالوت أبيات تمرتي نخحجزا أنفس هبيلو تمزابلت هزانات بسنك سئنت عاقمي كام عادة تمرت ريحهم مقارد تمرت سئينهم أبسخف أكونتات كم زلو زقلزو آيتا أمانيل نتز تقبر حجز دما بشم جزيا من محدار تقراي أمسجينهم أكيد سراح دعرا أكادامي دانييل كيدو وجنهم تمزابلت وجنات محجز نصباح زي بحال وراي مخانو بمجلس أكادام دعرو نتحجز كجبرز خالة تمزابلتي زلو هلو كونتات بمردايلو بعلوانا أكادام دعرو آيتلا أكتسفاي بوغنهم أبقصالي أبزقبرو حاجزاتون قدهم كم زبركتو حبيرهم اللو سوانا أكادامي دعرون أحوات تكالات دما تمهارو ولدن سراحتنياتات الاتتكال نزقبرو حاجز بسم حاجز تقلو وغنات آمسكينو حاجز تقبر لهم تمزابلت وغنات بقدهم نزتقبر لهم حاجز بمنقار كالوت وغنات دما أسر اتتقبار قتلوو صويعهم بمتحوار تكال جبار سنة إكلاس مستكال ديانيت بالعلي 10 مليون بر نتمزابلتن نبرتن تاتك أمز جبر جود مستماي أب جز كملس اللي كمستوقعته من محدار كتما عبي عدي أفليتو أفتو عدس ترخبو كنتيوا كتما عبي عدي أي تتخلي تصفي أفتا كتما زلو حصرات مستماي كاب جيزين من محياش تصادفو جبرت سناي تكالات وسانة كم زغنن اتجبار سناي 15 كيلووات سولار سيستمن بامبن أتاتاتيو 5 نبرة قليتهم سرح مكايدي قلقالوت مستماي كتما عبي عدي ممهر تعدل أمرو بقديهم أقاط إمنا زلو حصرات مستماي كتما عبي عدي بزلقنت كساب زفتح زلنا حصرات المقلاس مس جبرت سناي تكالات بروجكت بمقراص مفتحتات كمص بقصالنت كم زسرح بمحبار إكلاس مس ديانيت زجبرو تبقسوني إدم أبيرو ماي هافت كل التجراي بعلمويا أيت أبرهان نجوس بوجنهم بجبار سنة إكلاسن ديانيت دقف أبقص كملس اللي زقع زلو قدقات نملو تجبار مساعته صوري مستماي كاب 15 كساب 20 لتر بير سكند ماي كمن زخيلن نمعلتي لعل 1 مليون لتر ماي كحز خيل نعسر تش احنا باري زخيل مقلاصو حبريتان ركبن كتم عبي عدي ابزل اخو حبريتا يملخت بيرو طعنا تግራይ مأخل أورتوفيزيوترابي مقاله حانت مكينان حانت دما موتور سايكلن بحجز كم زبركته حلافي ات مأخل ايت برهانه طعمه قليصو نتن تشكركرت زبركتو حلافي بيرو طعنا تግራይ دكتور امانيل هايله بوغنم اتدغاف سلوط قلقالوت نمحابن تገልገልቱን قلطف قلقالوت كرخبو كم زحجز تزاريبوم اب تግራይ بكويناتن تفطراون አካላው ጉዳት ንዝበጽሖም ወገናት ሕክምና ሰብ ሰራሕ መንቀሳቀሲ በመትካልን قلقالوت كم زلو آيت برهانة طعمه وسيخم حبيرهم مأخل أورتوفيزيوترابي مقالة سرحتنياتاتو بارتيفيشال إيدن إجرن إننا تنقصاقص يوم نقودات أكل قلقالو سهو زلو زبلو آيت طعمه إزي تكال نخط انكر قولحتا 5 دلي تلابيوم أبتقرايكم أورتوفيزيوترابي مقالة زعمسلات تكالات نخص فحفحن تبصحنة حكمنا قودات أكل فتحاو نكخونن مس فيدرالاو منقستي إتيوبيان علم لخا قبرت سنايم بمتحبار نخسرح بيروت عنا قبو 5 فتصم دما دكتور أمانيل هايله تزاريبهم كم تصبصاب إفريم ردهي جمجام أفت أطمع مدبات مدب طعنا تخايدو بمحدار وردا امبالاج مسام حضرتت أبياتات فاينانسن مدرك تأكلاتن جمجام أفت أطمع سراح مدحن طعنا
አካይዱ ጊዜያዊ አማሓዳሪ ወረዳ አምባላጀ አይታ አብርሃ ግደይ ሕብረተሰብ ምስ ጊዜ ዝምጥን ግልጋሎት ጥዕና ክረክብ ከም ዝግባእ ክፍሊት አባልነት መድሕን ጥዕና ዝተሓተ ስለ ዝኾነ ሕብረተሰብ ተገልጋላይ ንክኾን ዘለና ዓቕሚ ጽንቅቕና ክንጥቀም ይግባእ ኢሎም ሕብረተሰብ መሰረት ዝገበረ መድሕን ጥዕና ዜጋታት ዘየድሊ ወጻኢታት ከየውፅኡን ናብ ትካላት ጥዕና ሆስፒታላትን ከይዶም ግልጋሎት ክረኽቡ ስለ ዝሕግዝ ዝምልከቱ አካል ኩሉ አባል መድሕን ጥዕና ንክኾን ጻውዒቶም አቕሪቦም ተሳተፍቲ ብወገኖም ካብ ዝነበሩና ክፍተት ተማሂርና ኣብ ቀጻሊ ተጠቃምነት ሕብረተሰብ ንምርግጋጽ ብቕንዕና ክንሰርሕ ኢና ኢሎም ክብል ሓበሬታ ንርክብ እታ ወረዳ ኣፍሊጡ ኣብ ደቡብ ጎርዶፋን ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ሰብ ኣልቦ ነፋሪት 35 ሰባት ሞይቶም ሓይልታት ቁልጡፍ ደገፍ ኣብ ከተማ ዲሊንግ ብዝፈጸሞ መጥቃዕቲ ሰብ ኣልቦ ነፋሪት ወታደራት ዝርከብዎም ብውሕዱ 35 ሰባት ክሞቱን ከለው 10ታት ድማ ከም ዝቆሰሉ ምንጭታት እቲ ከባቢ ንሱዳን ትሪቢዩን ወኪሶም ጠቂሶም ኣለው እቲ ብ30 ታሕሳስ ዝተኻየደ መጥቃዕቲ ኣብታ ካልእቲ ዝዓበየት ከተማ ደቡብ ኮርዶፋን ከባቢ ኣልፋራቂልን ዋና ቤት ጽሕፈት መበል 54 ኣጋር ሰራዊት ሱዳንን ዝርከብዎም ሓያሎ ከባቢታት ዕላማ ዝገበረ እዩ ነይሩ እዚ ብምውሃድ ሓይልታት ሰሜንን ሓይልታት ቁልጡፍ ደገፍን ኣብ መራኸቢ መንገድታት ከተማታት ካዱግሊን ዳሊንን ዝፍጸም ዘሎ መጥቃዕቲ ንኽልቲአን ከተማታት ዳግማይ ንምዕጻው ዝዓለመ ኮይኑ ድሮ ሰብኣዊ ዕንወት ኣበጊሱሎ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ከተማ ዲሊን ቀረብ ምግቢ እናነከይ ብምምጽኡን ኣህጉራዊ ሓገዝ ተዓጺ ብምህላውን ሰበስልጣን እቲ ከባቢ ጥሜት ከም ዘጋጠመ ሓቢሮም ነይሮም ኣብ ዝቐረባ እዋን ብዝተረኣየ ምዕባለ ብኣሽሓት ዝቑጸሩ ሲቪላት ናብ ሰሜን ኮርዶፋን ገጾም ሃዲሞም ኣለው እቶም ዝሃደሙ ሰባት ኣብትን ከተማ ዲሊንግ ምስ ኦባይድን ዘራኸብ ጽርግያ ብኣሃዱታት ቁልጡፍ ደገፍ ግህሰትን ሓደጋታትን የጋጥሞም ኣሎ ብኻልእ ወገን ሰራዊት ሱዳን ድሕሪ ነዊሕ ኣዋርሕ ንመጀመርያ ግዜ ብወገን ደቡብ ኮርዶፋን ክፍለ ሃገር ሰሜን ሓደስቲ ቦታታት ይቆጻጸር ከም ዘሎ ምንጭታት እቲ ከባቢ ይሕብሩ حصرت زينات الساعات زازمنا نمكتالكم زينا إنا نمسكن سلام